السلامة، الله يسلمك. صحة، بخير، الله يحفظك، بخير، الله يكبر بك، الله يحفظك، الله يسلمك. بخير، على ما السلام عليكم. On remercie la famille du jeune Kamil Ghazaoui pour leur accueil, ainsi que le directeur technique du club de Rahal, سي Hicham, pour avoir permis cette visite, cet échange. Donc on souhaite un bon rétablissement au jeune ici présent Kamil, suite à sa blessure lors du match récemment joué contre nos jeunes du FUS. Donc voilà, tout le FUS est à ses côtés. On est solidaire vis-à-vis de lui, ça fait de la période. Et comme on dit, إن شاء الله فيها خير. Et c'est une expérience qui va le rendre encore plus fort demain, إن شاء الله. Un grand merci à la famille Rahal. الحمد لله, le football, c'est ça le plus important. C'est de l'esprit humain, l'esprit d'échange et de partage. Merci beaucoup. بغيت نشكر النادي رحال، المجهود اللي دار معايا، استاذ ميلود، استاذ هشام ونادي الفتح، المجهود اللي داروا معايا وتهلاو فيا، وان شاء الله نرجع ما احسن، فيها خير ان شاء الله. فهاد الزيارة هذه للسي كميل، فكنتمنى انه ان شاء الله يرجع للميادين، فتصاب ضد فريق الفتح، فبقينا بقينا بالنا معاه، فكما حنايا دزنا من هاد المراحل هذه، ف la blessure كتكون شويه قاصحه surtout في الاول، ولكن هذه expérience كنتمنى منها انه تكون يعني expérience بالنسبه ليه في المسيره ديالو ويستافد منها اكثر، وان شاء الله نتمنى ليه مستقبل ان شاء الله كبير. بطبيعه الحال كنشكروا مامات اللي استقبلتنا، مامات كاميل اللي استقبلتنا صراحه في المنزل ديالها واستقبلتنا بصدر رحب، وايضا كنشكر يعني المدير الرياضي ديال رحال اللي حتى هما صراحه اداو الواجب وقاموا يعني صراحه بالاستقبال ديالنا، وكنشكرهم من هذا المنبر هذا، وكنتمنى ان شاء الله الشفاء العاجل ان شاء الله لكامل ان شاء الله. احنا اليوم جد فرحانين بان الوجود ديال المدير التقني لنادي الفتح الرباطي للزياره ديالنا البطل ديالنا سي كامل، لان تصاب ضد فريق ديال الفتح الرباطي، وهذا العمل اللي كيقوم به الا الناس اللي كنقول ولاد الناس، هذا هو اللي لمسنا فيهم باش كنشكرهم على العناء ديال السفر باش يجيو من مدينه الرباط الى مدينه دب. هذا عربون ديال ال professionnalisme، ديال الانسانيه. فمره اخرى كنقول لهم شكرا على الزياره ديالكم، والفتح كيبقى فريق كبير، وكبير ماشي بالاسم، كبير بهاد les gestes هادو. مره اخرى تنقول لكم شكرا، وغادي تبقى موشومه في club ديال النادي رحال كرة قدم بهذه الزيارة ديالهم. مرة أخرى شكرا لكم وتبارك الله عليكم. كنشكركم على الزيارة، كنشكركم على هذه المبادرة اللي كتأكد الروح الرياضية. شي حالي سي ابراهيم ال directeur technique. شكرا، وراه قال لي عاملين طاح الدري وانتم معاه بخير، الله يجازيكم بخير. وهذا يدل على شيء فانما يدل على فريق الفتح فريق كبير، لان الروح الرياضيه والاخلاق والتربيه قبل من كره القدم قبل من. كنشكركم على الانسانيه ديالكم، كنشكركم على تحمل المشاق، وحنا راه عودنا لكم ضربة مقاس عالميه باش ما تمشيوش خاويين. شكرا شكرا، الله يحفظك، merci beaucoup، شكرا جزيلا.